السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في وصفة أخرى من وصفاتي من عالم إيمان الفاسية. الوصفة ديال اليوم غادي تكون عبارة عن كيك بارد مختلف وبشكل جديد. هاد الكيك سميتو ليزي كيك، والليزي هي كلمة إنجليزية كتعني معكاز، يعني أي واحد يقدر يوجدها في أي وقت. نقولش عليكم ودوزو معايا باش نشوفوا المكونات وطريقة تحضير هاد ليزي كيك. بالنسبه لهاد الكيك اللي غادي نوجدو اليوم بارد، غادي نحتاج جوج ديال العلب ديال البسكوي. هاد البسكوي هذا من وزن 200 غرام، اي عندي هنا 400 غرام ديال البسكوي. اذا غادي ناخذ هاد البسكوي بسم الله وغادي نكسرو بحال هكذا. غادي نخليه قطع اللي هي كبيره شويه، ما غاديش نصغرو بزاف، يعني ما غاديش نبغيه مهرمش اولا، غادي نخليه غير قطع بحال هكا حيت مازال غادي يزيد يتهرس. هنا غادي نكون كنخلطو. اذا غادي نهرس الكميه اللي عندي هنايا كامله وغادي نرجع معكم باش نكملوا التتمه ديال الحلوه ديالنا. اذا انا هنا كسرت هذيك الكميه اللي عندي ديال البسكوي كامله، ودابا غادي ندوزو باش نحضروا الكريمه اللي غادي نخلطوا بها هذا البسكوي. بالنسبه للكريمه غادي نحتاج هنايا كاس ديال السكر سنيده، كاس الا ربع ديال الكاكاو المر او 3 ديال المعالق كبار مع مرنش، كاس الا ربع ديال الحليب المجفف او 3 ديال المعالق كبار حتى هو مع مرنش. عندي هنا 200 غرام ديال الزبده وكاس ديال الحليب. اذا نبداو بسم الله. اول حاجه كناخذوا السكر، كنضيفوا له الكاكاو وغنضيفوا الحليب المجفف، غادي نخلطوا هاد النواشف ديالنا هكا، ومن بعد غادي نضيفوا لهم كاس ديال الحليب البارد. اذا غادي نمزجوا هادشي مزيان وغادي نردوه على النار اللي تكون متوسطه مع التحريك. طبعا ما نتوقفوش على التحريك ديالو. اذا الزبده ما غاديش نضيفوها في هذه المرحله دابا حتى يبدا الخليط ديالي كيغلي فوق النار، عاد غادي نضيف له مباشره الزبده. هنا نتوما كيف كتشوفوا هنا الخليط بعد ما درتو على النار مع التحريك المستمر، اذا هنا هو بدا كيغلي. دابا غادي نضيف له مباشره الزبده. اذا انا غنضيفوا الزبده وغادي نخليها حتى تذوب، مبغاتش لصقات في الطبسيل. غادي نضيف الزبده وغادي نخليها مع التحريك طبعا حتى غادي تذوب ليا الزبده كامله، وغادي ندوز معكم باش نكملوا الوصفه ديالنا. اذا انا الكريمه ديالي ها هي دي بعد ما دابت الزبده صافي ها هي ولات واجده، كتولي على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا معايا. اذا صافي انا دابا غادي نكمل الوصفه ديالي. اذا دابا غادي ناخذ البسكوي اللي قطعته من قبل او هرسته وغادي نبدا نصب عليه في هذا الخليط هذا شويه بشويه. غادي نخلطو ونشوف من بعد واش باقي محتاج ولا لا. نحاول نخلط بهم جوج بحال هكا. اذا غادي نبقى
كنخلط فيه حتى غيتشرب ليا داك البسكوي، داك لاصوص اللي وجدنا او الكريمه اللي وجدنا كامله. صافي. اذا انا الخليط ديالي ها هو دا وجد كيف كتشوفوا، حركته غير بشويه باش ما باش كنحاول نحافظ على داك البسكوي ديالي ما نزيدش نهرسو. اذا دابا هنايا شنو غادي ندير؟ هانتوما كيف كتشوفوا معايا هنايا غادي ناخذ جوج طبقات ديال البابي الومنيوم. هنا غادي ناخذ البابي كويسون او الورق ديال الزبده اللي غادي نحتاجوه اللي كندخلو للفران. اذا غادي نحاول داك الخليط ديالي غادي نصبو هنايا قبل ما يبرد، خصني نصبو دغيا قبل ما يجمد ليا داك الكريمه ما تجمدش. اذا غادي نصبو هكا بشكل طولي كيف كتشوفوا معايا. وغنتحكم في الطول اللي بغيتو انا ديال هاد الكاطو ديالي. صافي انا هنايا صبيتو كامل. اذا غادي نزيد نطول واحد شويه. صافي هانتوما كيف كتشوفوا معايا الكاطو ديالي ها هو دابا بعد ما صبيتو. انا غادي نزيد لكم شويه باش تشوفوا. هانتوما كيف كتشوفوا معايا غادي نحاول انني هاد الكريمه اللي هبطت لي هنايا غادي نطلعها الفوق شويه وكنحاول نقادو باش ياخذ لا فورم اللي انا بغيتها. غادي نديرو انايا بشكل طولي. اذا غنحاول نجمعو شويه من الجي هكا. اذا غنستمر هكا حتى نقادو مزيان. انا مازال غادي نقادو بالبابي. من غادي نجمعو ديك الساعات غادي يشد ليا لا فورم مزيان. صافي انا بعد ما جمعته بهذه الطريقه هذه دابا غادي نقبط هذا البابي كويسون وغادي نلفو عليه بحال هكا. هانتوما كيف كتشوفوا معايا. وغادي نحاول دائما نقاد داك البسكويت ديالي بحال هكا. صافي ونضغط عليه واحد شويه باش نحاول انه ياخذ ليا لا فورم اللي بغيت. اذا غادي نعاود نلفو مره اخرى. هانتوما كيف كتشوفوا غادي نلفو مزيان. غادي نحاول نجمعو من الجناب. اذا هنايا هو دابا كياخذ ليا لا فورم اللي بغينا. اذا هانتوما كيف كتشوفوا انا بعد ما لفيتو في هذا البابي كويسون كما قلت لكم كنضغط عليه باش يتجمع وياخذ ليا لا فورم، ما تخافوش منه. اذا انا غادي نعاود نلفو مره واحده اخرى الفيلم اليمونتير ونحاول انني نجمعو مزيان. هانتوما كيف كتشوفوا معايا. صافي وغادي نجمع له الجناب ديالو بحال هكا. صافي وهكذا الكاطو ديالي وهذا غادي يكون واجد. اذا انا دابا في هذه الاثناء هذه غادي ندخلو للثلاجه لمده ساعتين، او الا كنت مزروبه غادي ندخلو للمجمد ديريكتومون. غادي نخليه جوج ديال السوايع ومن بعد غنتلاقى معكم باش نوريكم الشكل النهائي. اذا الحلوه ديالي بعد ما كدوز الوقت ديالها في الثلاجه وكتبرد كنجبدها من الثلاجه. غادي نحل عليها داك البابي الومنيوم ونحيد عليها داك البابي كويسون طبيعه الحال.
باش نشوفوا الشكل ديالها النهائي كيفاش كتجي. اذا صافي هانتوما كيف كتشوفوا معايا الحلوه ديالي راها جمدات من الداخل، داك الكريمات ماسكات مع البسكوي. وبطبيعه الحال كيف ما تنقولوا دائما التزيين كيبقى اختياري. انا هنا زينتها غير بالشكلاط مذوب اللي ذوبته في الباماري او حمام مريم وصبيته عليها من الفوق، وزينتها بداك الحبيبات ديال الشكلاط وداك الحبيبات الذهبيين. طبعا كيبقى اختيار لكم على حسب المتوفر في البيت طبعا، وعلى حسب الاذواق ديال كل شخص. اذا راه كتجي حلوه خفيفه ولذيذه رائعه، ما كتاخذش معنا واحد المجهود اللي هو كتير. غادي تعجبكم بزاف بزاف وغادي تبقاو تجربوها دائما. اذا انتم بعد ما كنقطعها كيجي الشكل ديالها بحال هكذا من الداخل، داك الكريمه مخلطه مع البسكوي، الشكل ديالها جميل والمذاق ولا اروع. غادي تعجبكم صدقوني وغادي تحماقوا عليها. اذا كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديال اليوم او ليزي كيك. كنتمنى نكون ما طولتش عليكم، وكنتمنى كيف دائما نفكركم باش تدعموني وتشجعوني وبالضغط على زر اشتراك وتفعيل الجرس دائما باش توصلوا بالجديد ديالي. وما بقى لي الا نقول لكم بسلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.